السلام عليكم، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ بخير؟ نتمنى تكونوا بخير وعلى خير وفي صحه جيده ان شاء الله. معكم فاطمه من قناه فن الطبخ وديكور البيت. اليوم غندير معكم واحد الوصفه ديال الكحبه او السعال. بالنسبه للدراري الصغار ولا الكبار، زوينه، كتجي زوينه ومفيده. عندنا ناخذ الشريحه هاد الكحله، وعندنا زنجلان اللي غسلناه ونقيناه وحمرته وغادي نطحنو. عندنا 2 المعالق كبار ديال حب رشاد، واحد الكريكيبه ديال الثومه، وكاس ديال الزيت الزيتون. دابا غادي ندوز باش نوري لكم الشريحه كيفاش غندير ليها. غادي نغسلها ونسقطرها مزيان من الماء ديال اللي فيها، وغادي نديرها في الكسكاس ديال الكوكوط او ديال شيب اولا ديال البرمه، وغادي نخليها تفور مزيان هي والثومه. وغادي دابا غادي نوري لكم الطريقه كيفاش غنديروا لها. هذه الشريحه درتها في الماء، هيا رطبتها واحد شويه باش كاع داكشي اللي فيها يحيد منها، تحيد منها ديك الملحه اللي انا كنت دايرها فيها من قبل. دابا غادي نصفيها ونسقطرها مزيان من الماء، وغادي نديرها في الشبيكه تسقطر، عاد غنديرها في الكسكاس. بعد ما غسلتها درتها في هاد الشبيكه هادي غنخليها تسقطر. دابا غادي ناخذ هاد البيبيته هادي غنحيدها، هادي غنحيد ليها هادي كامله باش ما تبقاش فيها، باش ملي نبغي نعجنها تجيني ساهله. دابا غادي نحيدها لها دابا وغادي تشوفوها معايا. دابا انا حيدت لها دوك الرويصات ديالها كاملين، ها هما هادوك اللي بقاو على هاد الشكل، هادو ما كيخليوهاش طحن، كيبقاو قاصحين، حيدتهم ليها. دابا غادي نديرها تفور وتشوفوها معايا. دابا درت الشريحه في الكسكاس ديال الكوكوط، هو هذا، وغادي ندير عليه الثومه، نديرها هكا وغادي نديرها تفور، نفورها وغتشوفوها معايا. هانتوما، ها هي الشريحه دابا هي طابت، هي والثومه طلعت فيها الفوره، هي هذه طابت. دابا غادي نشدها وغادي نحيد هاد القشره ديال الثومه، وغادي نديرها في واحد الكاسرونه وغنعجنها مزيان حتى نحصل على واحد المعجون. وغادي نزيد عليها الزيت الزيتون، ونزيد عليها الجنجلان وهداك حب رشاد، وغتشوفوها معايا. هانتوما اللي درتها دابا في الكاسرونه وخويت عليها الزيت، وغادي نبقى غاديه معاها بحال هكا حتى تعجن كامله. دابا غنتبع فيها غاز. دابا بعد ما طحنتها درتها فوق البوطه، نخليها واحد شويه، الا فيها شي ماء ولا فيها شي حاجه نحيد، بغيت نشف غير واحد شويه وغادي نحيدها. نستمر عليها في التحريك واحد 4 دقائق ولا 5 وغادي نحيدها فوق البوطه. دابا بعد ما حيدتها من البوطه غادي ندير ليها داك الجنجان اللي مطحون، هو هذا، خليت هاد شويه بحال هكا صحيح. غنضيف ليها حب رشاد، غادي نخلط كلشي حتى يتجانس مع بعضياتو، نخلطها مزيان وغادي تشوفوا الشكل النهائي ديالو. دابا بعد ما تخلط تجانس مع بعضياتو كيجي على هذا الشكل. دابا غنديرو في واحد البواطه، هانتوما كيجي على هذا الشكل. بالنسبه للكحبه غير معلقه صغيره كافيه في الصباح وفي 12 وفي الليل، ما تخليش البرد، ما تخلي حتى شي حاجه. الكحبه مزيان، الكحبه هذا خاص بالكحبه هذا. كنتمنى تجربوا هذه الوصفه
هذه هي الوصفه ديال اليوم اللي درت معاكم، هي هذه ديال التمر والجنجلان وحب رشاد. ملي ديروها في شي بواطه ديال التخزين ديروا عليها واحد 2 معالق ديال زيت العود من الفوق باش تبقى مزيانه. غنديرها غير في الثلاجه لتحت. كنتمنى الا عجبتكم هذه الوصفه ديروا لي ابوني وتفعلوا الجرس باش يوصلكم دائما الجديد فين ما كانت شي فكره نعطيها لكم. وشكرا.